كوكو لي ميكسوز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا في احسن الاحوال. اليوم عندي لكم وصفات جداد ولدات، انا متاكده اللي غادي يعجبوكم. بوتايتوس في الفور، بان برجر، وإن صوص كريموز. بقاو معايا شوفوا المقادير وطريقه التحضير. ندوزو البان برجر وكالعاده نمشيو للكوكيدو، نكتبوا الوصفه نقلبوا عليها، غادي يعطينا المقادير وطريقه التحضير. بالنسبه للسيدات اللي ما عندهمش لاكسي لكوكيدو، انا غادي نعطيكم المقادير. غادي نحتاجو 500 غرام ديال الدقيق، 3 ديال البيضات، 80 غرام ديال الزبده، 30 غرام ديال السكر، 2 معالق ديال الزجلان للتزيين، 100 غرام ديال الحليب، معلقه كبيره ديال الخميره حبيبات، 100 غرام ديال الماء، ونص معلقه صغيره ديال الملح. بديو على بركه الله. لو بول نديروا الماء 100 غرام، معلقه كبيره ديال خميره حبيبات، 100 غرام ديال الحليب، ثلاثين غرام ديال السكر سنيده، 500 غرام ديال الدقيق، زوج بيضات، نسدو وندلكو الكل 7 ديال الدقائق. باش دوز ديك 7 ديال الدقائق كتكون بحال هكا العجينه، كتكون بلاستيك. من بعد نزيدو 80 غرام ديال الزبده اللي تكون بدرجه حراره المطبخ، نص معلقه ديال الملحه، نسدو ونزيدو ندلكو الكل 5 ديال الدقائق. هكذا كتكون العجينه. على فكره هاد العجينه كتجي بغيوشي. نزولو العجينه من البول، نديروها في واحد ريسيبيون ونخليوها تخمر ساعه. من بعد كتولي العجينه على هذا الشكل، دوبل دو فوليوم. كان نزولوا الهواء من العجينه، نرشوا واحد البلون دو طرافاي ونحربلوها على هذا الشكل. ونقطعوها على 2، من بعد على 4، من بعد على 8. انا درت في الكويره 100 غرام، دايوغ عبرتها، كل كويره درت فيها 100 غرام. صافي من بعد ما شكلنا كاع الكويرات كنطاليوهم شويه. انا كندير لهم كنطاليهم بهذا الديسك باش يجيوني قد على هذا الشكل.
من بعد كنطربوا واحد البيضه، كندير معاها شي شويه ديال الحليب، كندهنوا البان برغر من بعد ما خليناه ارتاح مره تانية، كنرشوه بشويه ديال الزنجلان، كندخلوه يطيب على درجه حراره 210 لمده 30 حتى ل 40 دقيقه، 35 40 دقيقه. هذا هو الشكل ديال البان برغر من بعد ما خرج من الفران. صافي نفس الشيء كندير الكفته، كنقادها بنفس لو ديسك اللي صوبت به البان برغر باش يجيوني قد ندخلها حتى هي طيب. من بعد ما برد لو بان كنقطعوه على 2، نديرو شويه ديال المايونيز، شويه ديال الكاتشوب، شويه تاع السلطه، كفته اللي كنت ديجا درت فوقها الفرomاج باش يذوب، شويه ديال مطيشه وبصيله، والهامبرغر ديالنا ها هو وجد. صافي نشدوه بواحد الكيردون. ندوزو دابا البوتايطوس او فور اللي غادي نحتاجو ليها 15 غرام ديال لا شابلور ب 16 غرام ديال الدقيق. انا زدت شي شويه ديال المنسمات، درت لي زيرب دو بروفونس، الثومه غبره، البصله غبره، شويه ديال الفلفله حمراء حاره، المليحه، البزار، شي شويه ديال الكمون والفلفله حمراء، 20 غرام ديال الزيت البلديه، والبطاطا اللي كنت غسلتها مزيان ما نقيتهاش، حكيتها مزيان وقطعتها على هذا الشكل. بديو على بركه الله نحلو لو بول. نديرو الدقيق، شابلور، زبيته بلديه، ولي زيبيس، نسدو ونخلطو الكل 15 ثانيه سرعه 4، ونغاكل لي باغوا ونعاودو نخلطو 15 ثانيه سرعه 4. من بعد نصبو الخليط على البطاطا، نلبسو مزيان هذيك البطاطا بداك الخليط ديال لا شابلور والدقيق ولي زيبيس والزويته بلديه. نصبو الكل فواحد لاطا اللي نكونوا فرشنا لها بابي دو كويسون ونسرحوهم، ندخلوهم الفران يطيبوا على درجه حراره 200 لمده 30 دقيقه، مع التحراك نحركوهم مره نقلبوهم باش يطيبوا ويتحمروا من كاع الجوايه. ندوزو دابا لاصوص كريموز. غادي نحتاجو ليها 30 غرام ديال شالوت، زي شالوت، واحد شي شويه ديال المعدنوس، نسدو ونسيليكسيونيو 5 ديال الثواني سرعه 5. من بعد ما تشلضوا غادي نهودو الجنيبات، نزيدو 2 معالق ديال المايونيز،
أو 3 المعالق كبار ديال المايونيز، جوج معالق ديال لا كريم فريش، معلقة ديال الخل، معلقة صغيرة ديال السكر سنيدة، ونص معلقة صغيرة ديال الملحة، وقبيصة ديال البزار. نسدو ونخلطو لكل 10 ديال الثواني سرعة 3.5. لاصوص ديالنا وجدات. كانوا هما هادو الوصفات ديال اليوم، نتمنى يعجبوكم، جربوهم لوليداتكم. خليت لكم الراحة، إلى اللقاء.